السلام عليكم. سلام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واش تحبي يا خليقة؟ هضري معايا يا حم والديك، هذه مرتي وانا راجلها. يا ما سامحني. عجبوكش هاد الشلام هذا؟ سامحني. هضري معايا. سامحني. راكي مسامحة، هيا قولي لنا وين نقعدوا، خلينا من شوف. كلام باطل. انت اقعد هنا والسيدة تدخل معايا للصالون. يا مرتي تروح ليك تقعد وانا نقعد هنا. نعم سيدي. صح، سبعة سبعة، كل واحد يعرف وين يدفن باباه. هيا قعدي معايا. كما حبيت يا خويا. اسمع اسمع، علاش تبخس في المخلوقه مسكين؟ واشنو غاطلك ولا واش؟ ها؟ والله غير انت عمرك ما تبدل، غيور غيور حتى تموت غيور. بعيد الشر عليا، يموت اللي ما يغيرش، الله ينصر لي غيره. انا اللي يشوف في مرتي خرج له عينيه، سمعتو؟ عندك الحق أسيدي يرحم والديك. شكون هضر معاك انت؟ كاش واحد خصك على الساعة. الساعة؟ إيه. لا، ما عنديش الساعة أسيدي. إيه. أسي رشيد، ما عندكش الساعة صاحبي. هذاك هو، خصني غير الساعة يا أخي. واش من الساعة هذا؟ راه 3:30. قال الله يرحم والديك. صح أخويا، صح. دوري ليه، دوري ليه، اش بيمك؟ أخويا، اسمعي، دوك نسقسيو داك السيد هذاك، نسقسيو شحال فيها من البيت هذا البرطمة. اسمع سي محمد، سامحنا يرحم والديك، هذا البرطمة شحال فيها من البيت؟ البرطمة؟ هذا البرطمة، ايه. زوج، ثلاثة. الدجاج هنا كاين يا. إيه، أنا جبته للقابلة. إيه. 4. إيه. غاية، غاية. عندها بارك 5 الله. بيوت يا سيدي، كاين 5 بيوت في هذا البرطمة. إيه، 5 بيوت. إيه. 5 بيوت، واش تقول يا حنيفة؟ 5 إيه. بيوت يكفيونا. مليحة تكفينا. إيه. خصنا نسقسي على السومة، نشوف، باش ما يكلخوناش. دوري لهيه، دوري لهيه، واش راكي تشوفي في الناس؟ اسمع يا سي، سامحنا بصح. اسمع، اسمع. أمانة الله، شحال راهي طالبة في هاد البيوت والبرطمة هادي؟ إيه، محسوب السومة. السومة، إيه. السومة ما على باليش يا سي. على بالي. نهار شراتها ما كنتش معاها أنا. إيه. إيه. صح، صح. إيه، يرحم والدي. إيه. أنا بالك وليد الحرام ما يحبش يقول لي على السومة باش يديها هو، والله واحد ولا يديها. إيه. طيب ليش بيمك؟ شنو نسقسي هذاك يظهر لي، شوف قليول هذاك ماهوش منافق. سي محمد، اسمع يا سي محمد. اشنو خويا؟ ماشي عليك، ماشي عليك انت، غير قعد. يا، اشنو؟ شحال هي طالبه في هاد؟ ما راكش سامحني. كيف؟ ما راكش عارف شحال راهي طالبه السومه في هاد البارتما يرحم والديك. وانا وين نعرف انا؟ اشنو البارتما هذا يا اخي بنادم يا اخي؟ حبوا يلعبوا بيه. ما تاكل الخوف. البارتما هذه. انا بالك حنيفه ما حبوش يقولوا لي باش يديوها هما، بما البيعه واحد ولا يسكنها، يعني وكان 20 مليون. انا هو بغداد المليونير، سمعتوا ما تعرفونيش. لا، لا، تبارك الله. بارك الله. يا ربي، اوف. اش بيمك نسفي انت؟ ما عجبكش كلامي؟ ها؟ اش بيمك؟ اي بركانه دروك. واش بركانه؟ واش؟ وشنو هذا؟ واشنو هذا؟ واشنو هذا؟ راني نتكلم. ها، زيدي، زيدي، زقي، زيدي، وريح لك قدام الناس. دوري لهيك، هاو خسرها لك ببوش لاغم. انا اخويا انا نديك شغلي انا، اش نخسر انا؟ ما نخسر شنو والو. هذا؟ كل ما نخرج معاك تبدا تواسيني قدام الناس. واسي قدامنا، زيدي، زيدي، وري لك قدام هذوما. انا اللي خسر في مرتي نخرج له عينيه. ايوا. خسرنا شحال إيه، صح. شغلنا. إيه. اي بركانه دروك، وشنو يا راجل؟ إيه، وشنو بركانه؟ كل ما نخرج معاك ندخل بالخجال. يا زيدي، زيدي، بومبي الموتور، زيدي نفخيني تشوفيك، ولا غير تشوف، ولا غير نطلعك ونوصلك، سمعتي؟ هاني نقول لك نقص من الكلام. هاني نقصت من الكلام، نقص من الكلام، ها؟ راكي تعرفي كي ندنا لك. راكي عارفة كي نمد يدي فيك، وين دوصلي؟ للقطار. إلا جات الموت في يدك غير تلقها. كاش خير من الموت. الموت. غير تلق هذا الموت اللي في يدك. ما عندك، ما عندك، والله ما عرفتك. تعرفي لي. شبيه ماكم تشوفوا فينا. حباك نقتلك بعدك، تعرفي اللي نحبك. ها. بوبو حب الهبال. لا لا والله يا حنيفة غير هذاك هو. شوف وانا بما البيعة يا هذا ال appartement واحد ما يديها، غير تروقي فيها انت وخيك شغل les grands mondes. ها وانتم لا راكم قاعدين هنايا غير عفطوا. واش عند بالكم؟ ها، احنا مليونير، احنا انا هو المليونير. سوا سوا. ها اسمع اسمع يا راجل، كلاوك دراهم. كيفاش كلاو لي دراهم؟ كاش هذا كلاو لي دراهم؟ اسمع، تحب ندبر عليك؟ هيا دبر. ايه. في عوض اللي تزيد عليهم. ايه. علاش ما تعطيهمش 20,000 فرنك الواحد ويروحوا، وذاك الوقت تسيب روحك وحدك، ما تزيد ما يزيدوا. هكا هادي حافظتها راكي، تبارك الله فيك، بارك الله بارك الله. هادي شوفها مليحة، اضربيني اضربيني هذا نقول لهم. حبيت نتكلم معاكم واحد الدقيقة. شنو خير ان شاء الله؟ إيه. ياك غير الخير. غير الخير غير الخير ان شاء الله، غير الخير. يا ودي واش تقولوا لو كان نعطيكم 20,000 فرنك الواحد وتزيدوا فيه؟ إيه. 20,000. إيه. انا سقسي هذه على سي رشيد اذا يقبل. واش تقول يا واش سي؟ قلت سي رشيد؟ واش قلت؟ يما الحبيبة 20,000 فرنك. 20,000. يما وحدك برك. وحدي. واش قلت؟ وانا ثاني علاش ما فو عليا؟ علاش ما فو علينا كاع؟ عليه. ها راه يماك. 20,000. يا درا ولا جبتي الدراهم مام هنا؟ أنت مام. يما. ورا مام هنا. وراهم. يما. يما ديك واش راكم تشوفوا ديك الحصلة. على كل حال هاجوما 20,000 ليك. ايه. وين؟ انت نعطيك شاك. ها والشاك. ها والشاك. صح. هذا روح ليه البنكات. يرحم والديك. عن 25,000. صح. بحال علينا. صح الله يسلمك يا ما خويا. تديرش copie برك. ما نروحوا. ايه. صح. روحوا هيا. الله يسهل. هاك سي رشيد روح اديهم ربي عطالك. الله يسلمك. شي روح به للقابله والاخر دسو تلاقي به الموفيطه. الله يسلمك يا سي الدار. هذا الجويجه تديهم معاك. يا والله يسلمك. للنافسه. الله يروح روح. الله يرحم والديك. بلا بيتك بلا بزيتك. روح الله على خير. بالميدان. روح. روحوا عن والديكم روحوا. عمالهم كلخوني. يا صراح ها في عينكم ها. شفت البارشي ماشي مليحة. الله تجي عاد الصندوقه. تشريها رخيصة رخيصة. ها وقفي درك قاعدة غير قاعدة. ها وقفي شوفي يا اخي ياك شريناها كي اللي انا شريناها. والله العظيم غير الدبارة ديالك اكثر خير من السمسار هذاك ولا المسمار ولا اسمو هكذاك. واش تقولي دروقتك؟ هنايا هذا ما نخليوهش هذا صالون، هذا نديروه واش ندير؟ كوزينه. ها كوزينه. واش لا تقولي؟ كوزينه واش بك يا راجل؟ كوزينه من بعد نروح نشوف. لا لا بو. شنو هذا؟ عمي. شكون ثاني يا إيه، الله يشجيك يا بنيتي، الله يشجيك. Merci beaucoup monsieur. Merci merci. انا نسميها. وراهم هذوك؟ من هذوك يجنون. هذوك كانوا قاعدين هنا. هذوك راحوا قال لك ما عجبتهمش هاد البطمه فيها البق والقريوات والندى. انا ما فهمت والو. اسمع يا خليقة حمادي. واشنو؟ شوفوا اقعدوا دوزوا دقائق دوك تجيكم القابلة. جينا القابلة. اسمع يا والقابله دوك انا ما بيجوا هنا شكون راح يولد؟ مهبوله ولا واش؟ انتم على ما جيتوا. خير تمسخير يا ولد. هذيك انا واقع حبت نعطيو 20. قلنا. اسمع يا خليقة حنا جينا باش نشريو باطمه حنايا. فاطمة؟ ايه فاطمة هذه. واش هي فاطمة؟ هنا؟ ايه ماهيش اللي بيها هذه فاطمة. ودي لازم يسألك ولا قالنا واش نديرو؟ قال هنا ما نعرفش نقرا بصح شوفي هاي l'adresse. بسم الله الرحمن الرحيم. جيب نشوف. Monsieur Cataraza Henri, 22 rue du Languedoc. ماشي هنا ماشي هنا في الطبقة اللي فوقنا. ايه كيفاش؟ بو عليا بو. تبقى الفوقانية. نعم اسمع يا سيدي، هذه دار القابلة ومول البارتمان اللي راكم تحوسوا عليه هنا اللي فوقنا. دار القابلة يا يما. ويا يما يما بو. ويا يما يما سمينة. يا سمينة الكلبة. يا حلوفة. 40,000 ها؟ وانا علاش؟ وانا علاش يا بنت سمعت على هذا يا يمك. انا علاش؟